No. السلام عليكم. السلام، حياك الله، اهلا وسهلا. يا حبيبي. حياك الله، شو الصحة؟ ان شاء الله خير. وفقك الله، تفضل استريح استريح. الله والديك، الله يحفظك. يا هلي، يا حي الله من جانا. الله يحفظك، الله يخليك. شلونك عمي، شلون؟ الحمد لله بخير. انا جاي لكم اليوم على سنة الله ورسوله، اريد اخطب بنتكم سوسن، بس اعذرني ما جبت وياي احد يعني من اهلي. اريد اعرف يعني ترضون ما ترضون بالبداية، وبعدين ان شاء الله اجيب اهلي. عمي، احنا شارين زلم. زلم؟ يعني بيش راح تشتروني؟ مو نشتريك بفلوس، نشتري الزلمة بافعال احنا. okay، زين، ممكن اشوفها؟ ايه يا عمي، خليك تشوفه. سوسن، تعال. يا ابوي، شنو عمي؟ شنو اخوي مدري عمي؟ منو هاي؟ قعدي قعدي، هاي سوسن رديتها بالحلال. قعدي قعدي باباتي، قعدي قعدي. عمي، هاي سوسن؟ هاي مخزن مو سوسن. هاي سوسن رديتها، واختها الطاف بعد احلى منها. بعد الطاف؟ الطاف اسم معطر جو. شوف عمي، انا مهر ما عندي. عمي، مهرها علي، بعد شو تريد؟ خوش، المهر عليك، زين، غرفة ما عندي، انا مال بيبيتي ومن الستينات. ما يخالف، راضين بالغرفة. راضين بالغرفة. قاط، البس قاط بالعرس؟ مو البس قاط، ما عندي قاط. ما يخالف، انا اشتري لك. نقرا الفاتحة. سورة الفاتحة؟ ما حافظ سورة الفاتحة انا. في مال. وقف عمي، وقف، وين؟ لا، لا، في وقف وقف.